فيديوهات توثق للعمليه الاجراميه الخطيره واللي شافوها المغاربه كاملين لا داخل ارض الوطن ولا خارج ارض الوطن. فيديو اللي صراحه كان فيديو مقزز بالطريقه اللي قام بها ولد الفشوش بدهس وسرقه الشهيد الدكتور بدر اللي كان من خيره ابناء هذا الوطن. وكتشوفوا معنا اليوم هذا الحضور الكبير لا ديال الجيران ولا ديال الاصدقاء ولا ديال العائله كيبين على ان شكون هو بدر وشكون هو المتهم والقاتل الرئيسي. اجي معنا ولدي. السلام عليكم زياد. السلام عليكم. انا ولد عم المرحوم بدر الله يرحمه ويوسع عليه في هذا النهار هذا. ما عرفتش كنا كنتمناو كان اليوم تعطى الحكم ديالو ديال دوك الخمسه ولا دوك الربعه باش يلا نبردوا واحد شويه وتا هو الله يرحمه في القبر ديالو يرتاح حيت باقي حقه ما تخداش هنا في الدنيا. في الاخره غياخذوا الله ياخذ فيهم الحق. هادشي اللي غنقول الله ياخذ فيهم الحق الله ياخذ فيهم الحق. حيدوا لنا ورده في العائله الله ياخذ فيهم الحق. الاعدام القصاص. انا بغيت القصاص كي قتل يتقتل. هادشي اللي كنطلب به يعني بلا ما يبقى يجي شي واحد يساومك بلا ما يبقاش يقول راه غادا تطول القضيه وغتبرد وغادي. شوفي انا اخر نفس في عمري اخر نفس والحمد لله عندي اللي غيهز لي المشعل من بعدي تلمت انا كاين اللي غيهز لي المشعل طول عمرك الحبيبه ديالي. عندي جوج بنيات ان شاء الله وباه راهي ناضل معاه لاخر نفس. الله يخليك بطول عمرك حتى تشوفي حق وليدك ان شاء الله والله يجمعك معاه في الجنه يا رب. بدر ان شاء الله في الجنه لانه شهيد. يا رب يا رب. هادشي اللي كنطلب. شنو تقولي لبدر اليوم في هذا اليوم يوم العداله؟ كنقول لي يا ربي ترحمك وتسترك وتعطيك الجنه مرضي الله يرضي لي ويرتاح راه غتاخدي ليه حقه. مرضي اماتي انا راضيه انا ولدي انا راضيه انا رضاتي تكون لي تاج ان شاء الله ما عمرو خلاها في قلبي. اكيد اليوم كلنا غادي نحسوا بام بدر واي ام غادي تحس بها غير وليداتك غير مرضوا لك شنو كتحسي. فما بالك انه يمشي وانت عارفه ما عمره غادي يرجع وعارفه ان ما عمره غيبقى يعمر دارك وعارفه ان بلاصتو خوات ولكن اكيد راه عند الله سبحانه وتعالى عند العدل. اللهم ابدله دارا خيرا من داره وجيرانا خيرا من جيرانه واهلا خيرا من اهله يا ربي. كنطلب الله سبحانه وتعالى يحسن مثواه. هادشي اللي كنطلب الله يجعلو عريس من عرسان الجنه يا ربي يا ربي يا ربي. كيد رحنا ودعناه رضاتي تكون لي شافيه غدا امام الله سبحانه وتعالى. هادشي اللي كنقول لك كيف ما ودعتوه بالزغاريد اكيد ان شاء الله غادي يتم استقباله عند الله سبحانه وتعالى كعرسان الجنه. الله يرحم شهيد بدر وكلنا بغينا العداله لبدر. المغاربه كلهم اليوم يطالبون بتنفيذ اقصى العقوبات ماشي فقط الجيران وماشي فقط العائله ولكن حتى جارتهم. السلام عليكم. والله ما اش نقول لك خصهم يتحكموا بواحد الحكم اللي ما كاينش حيت درويش. انا ساكنه حداهم انا ما كتعرفني السيده ولكن ساكنه حداهم حدا المارشي. خصهم القتيله كيما تقتل هو خصهم تا هما القتيله خصهم القتيله. علاش راه الظلم والله الظلم وحق الله من جيت الظلم وحق الله يرحمه الله يرحمه. شوفي الله يبارك لك يا الحبيبه ديالي. انا معك شوفي شنو هما البنات لتحت الساعد قلت لك راه البنات لتحت لابس. اسمحي لي
اجي وكيف ما شفنا بطبيعه الحال العائله والجيران والاحباب والمغاربه كاملين منضمين مع قضيه الشهيد الدكتور بدر. ها هما العائله ديالو، الصديقات ديالو، الاصدقاء ديالو جاوا باش يتضامنوا معاه بواحد التيشيرت اللي كتبوا فيه جوستيس بوغ بدر. بيان سور كنطالبوا ديما العداله لبدر، حق بدر، ما بغينا والو اكثر من حق بدر. كيف ما مشى بدر يمشيو حتى هما. شنو كيجيك بدر؟ حسينا حنا شنو كيجيك؟ ولد خالتي كيف ما حسينا حنا صافي هما يحسوا، حنا ما بغينا حتى شي حاجه اكثر من هكا. اليوم ملي شفتوا المتهم وجا دخل ماها ملي شفتي المتهم في القفص ديال الاتهام باش حسيتي؟ حنا بغينا العداله لخونا بدر. ما نقدرش نوصف لك الشعور ديالي، ربما حالتي توصف لك الشعور. ملي شفتوا القاتل ما نقدرش نوصف لك شنو بغيتوا، شنو الاحكام اللي تبغيوها لهذا المجرم هذا؟ حنا بغينا كيف ما قتلنا خونا يتقتل حتى هو اعدام. حنا بغينا العداله تكون واقفه في صفنا وتعطيه الاعدام. كيف ما قتل لنا خونا ورزانا فيه حتى هو يموت. قتلو اثر بزاف. شنو تبغي تقولي اليوم في المحاكمات ديال هذا المجرم المتهم الرئيسي؟ الله ياخذ حقنا، هادشي اللي نقدر. شنو العقوبه اللي يستحقها هذا؟ اعدام. كيف ما قتل لنا خونا خصو يتقتل حتى هو، خصو الاعدام. كل قتال خصو يتقتل، خصو الاعدام. شنو تبغي تقولي لبدر اليوم؟ الله يرحم ديك الضحكه، الله يرحمه ويسعدو، الله يرحمه. شنو كيجيك؟ ولد عمتي مشى باش يدافع على بنات اللي شاف فيهم بنت خالو، شاف فيهم اختو، شاف فيهم الام ديالو. البنات اليوم ما كيبانوش، ما عمرنا شفناهم، واكيد انهم متبعين القضيه. شنو تبغي تقولوا لهاد البنات اليوم؟ ديروا بحال خوكم، هادشي اللي غنبغي نقول لهم، ديروا بحال خوكم. هادشي يقدر يطرى لاي واحد. تبغي دابا لخوك ولا شي واحد من عائلتك انه يشوف بنت في حاله مثلا غتعرض لاغتصاب ولا شي حاجه هكا ويتدخل من بعد هادشي اللي طرا لبدر؟ انا الام ديالو سولت هذا السؤال وكان الجواب ديالها صدمني، قالت لك يكون عندي ولد اخر ويموت بدر ونقول ليه دخل واعتقل البنات. شنو انت شنو رايك في هذه القضيه؟ ما عرفتش، ما نقدرش نقول لك. انك كتبقى النخوه وكتبقى الشهامه وكتبقى الرجوله وكتبقى ديك التربيه وديك الاخلاق الحسنه هي اللي حركت بدر. في الجانب المقابل كاين سوء الاخلاق، كاين بنادم داصر بفلوسه، كاين شوفي واحد التناقض ديال التربيه وتناقض ديال الاخلاق ما بين جوج ديال الشباب، واحد دافع على البنات وواحد قتلوه حيت قال لي اشنو بغيتي عندهم. شنو تبغي تقولي اليوم في هذه القضيه؟ شنو كي جاك التصرف ديال بدر؟ رجل شهم، الله يرحمه، الله يرحمه. هادشي اللي غنقدر نقول لك. شنو تقولي لبدر اليوم؟ الله يرحمك، في هذا النهار كنت عزيز علينا و كاين بزاف ما يتقال، كاين كلمات ما يقدرش يخرجوا على شكل كلمات. مين شفتوا المتهم؟ اعصاب ما كنقدرش نعبروا به حيت ما يمكنش، ما كاين واحد باغيه كيخونك التعبير. ما عندنا ما نديروا في هذه اللحظه. الله يرحمه ويستر عليه، الله يرحمه. اذا مشاهدينا الكرام، من قلب محكمه الاستئناف الكل يطالب بتنفيذ اقصى العقوبات. العائله، الجيران، الاصدقاء، الاحباب، حتى الراي المغربي في التعليقات يطالب بتنفيذ اقصى العقوبات، وخصوصا بعد ما هذه العائله بغات تساوم عائله الشهيد بدر بمبالغ ماليه مهمه، ولكن عائله الشهيد بدر اكيد انها ما غاديش تبيع الدم ديال ولدها ولو بكنوز الدنيا. مشاهدينا الكرام، مرة أخرى الأخلاق والتربية الحسنة، ربيوا وليداتكم ربيوا وليداتكم على مكارم الأخلاق، حيت بدر مات لأنه كانت عنده مكارم الأخلاق، وللأسف الشديد المجرم اليوم راهما في قفص العدالة. السلام عليكم. وعليكم السلام. أنت صاحب بدر ولدي؟ لا، كوزان ديالي بدر. أيوا ولدي. اش غنقول لكم؟ ما كنتيش معاهم نهار؟ لا ما كنتش معاهم، انا كنت في الدار تا وصلتني لابيل في تقريبا مع ديك 6 الصباح بحال هكاك، وصلتنا لابيل بدر مات. انا نكذب عليك ما عرفتش باش جبليش ديك الساعه. من بعد فاش كنمشيو للسبيطار كنسمعوا الولاد مشاو ديك الساعه مجريات اخر ولا كيجيو احداث اخرى ولا ديتي كتسمع. اش غنقول لك؟ كتشوف تشعيا وكتقول
بغاه الله دار الله هادشي كون كنتي بلاصه بدر غدافع على البنات؟ شوف الحمد لله حنا العائله ديالنا والدينا الحمد لله ربونا بحال هكا، اي حاجه كنشوفها خايبه في الطريق ولا كيف ما كانت راه ضروري ما خصك تدخل، واش ما خصوش يكون غير في العائله ديالنا. الحمد لله المغرب ديالنا خصو ولادو خصهم يكونوا بحال هكا. هادشي اللي كاين. مازال انت شفتي شي بنت بحال تخاطر تدافع عليها بالرغم من هادشي اللي وقع الكوزان راه ديالها؟ كاملين عندنا خواتاتنا، كاملين عندنا، راه هذيك البنت ولا المهم اي حاجه راه خصك ضروري دير بلاصتك في بلاصتك. تبارك الله عليك هادشي اللي ولدي. شنو العقوبه اللي كيستحقها هاد القاتل ومن معه؟ الحاجه اللي غنقدر نقولها راه قالتها خالتي فاطمه، راه الحمد لله راه عندنا حنا ثقه في القضاء، ولكن حنايا اللي كنطالبوا به هو القصاص. كيف قتل البادر حتى هو خصو الاعدام. برافو عليك. واكيد بزاف الناس غيقول القاتل، اكيد كنقولوا القاتل المتهم بريء حتى تثبت ادانته، ولكن في قضيه الشهيد بدر فيديوهات توثق للعمليه الاجراميه الخطيره. شاهدتوا معنا اخوان اخوات، سعيده دائما بلقياكم. شاهدتوا معنا الفيديو ديال الام تطالب بالعداله والعائله كامله ديال الدكتور بدر اللي صفاها ليه ولد الفشوش. يعني عديد من الناس اللي تبعوا هذه القضيه هذه راه معروفه، ولد الفشوش اللي صفاها ليه بواحد الطريقه اللي وحشيه بزاف. وبالتالي الان يعني كاين مساومات، يعني العائله ديال هاد ولد الفشوش كيطالبوا انه كلش كيقول المبالغ اللي هي خياليه، مبالغ طائله باش انهم يتنازلوا على القضيه، في حين ان الام والعائله ما يتنازلوش على القضيه، كيطالبوا بالعداله بل كيطالبوا بالقصاص من هاد الشاب، هاد ولدهم هذا اللي جنا على هاد ورده في هاد العائله ديال هاد الناس هادو. الله يصبرهم ميمتو. وقالت لك باقا تهز المشعل ديال القضيه ديال ولدها اللي حتى انه ياخذ المجرم العقوبه ديالو من بعد يعني هذا الجرم اللي تم ودار. الله يصبرهم والله يكون معهم وتواه الجنه، الله يرحمه والله يوسع عليه والله يهدي ما خلق.